رشي كده على الريسبشن وانت هترتاحي في التنظيف طول الشهر. بجد فكرة هايلة جدا. وكمان على السجاد بجد فكرة حلوة جدا هتعجبكم. الفيديو هنا مليان افكار ان شاء الله وهتعجبكم جدا. بس قبل ما نبدأ الفيديو يا ريت ما تنسوش اللايك يا حلوين، وكمان شير ومتابعة لو انتوا لسه جداد عندي. اول حاجة الحوامل من الحاجات الخطيرة اللي يعني بتبهدلنا جدا، وكمان بنشيل همها طول اليوم وكمان طول الشهر. هقول لكم على فكرة حلوة جدا هنشيل بيها الدهون بكل سهولة مهما كانت الدهون مستعصية عندك. هتجيبي الصنفرة دي ب5 جنيه، يعني بتبقى طبعا قطعة كبيرة وهتقطعي كده. وطبعا الفكرة دي مش هتعمليها كل يوم، يعني وقت ما تحتاجي. وطبعا الدهون ما بتبقاش كده كتير كل يوم. طبعا هتجيبي الصنفرة وهتشيلي كل الدهون بالشكل ده. عايزة اقولك هتتشال معاكي بكل سهولة. حقيقي فكرة حلوة جدا وان شاء الله هتعجبكم. اتمنى تجربوها، لكن ما تنسوش اللايك يا حلوين. شوفوا طلعت قد ايه. ده كله دهون يا جماعه، مش من الحامل نفسه، لا دي دهون مستعصيه من زمان موجوده، وان شاء الله هتعجبكم جدا لو جربتوها. هقول لكم بقى على طريقه حلوه جدا للفراخ، وهي انك تجيبي خله اسنان وتعمليها كده. طبعا الخله تكون نظيفه، ممكن تجيبي 3 بس مش زي ما انا يعني جايبه كده. هتغذيها كده بالشكل ده. عايزه اقول لك حلوه جدا في ان التتبيله توصل للفرخه، بجد طعمها هيفرق جدا. جربوها بجد هتعجبكم جدا ان شاء الله. وطعم الفرخه بجد حقيقي طعم الفرخه هيفرق جدا يعني في الاكل. تعالوا بقى للفكره اللي بعد كده. لو عندك ازازه شامبو بالشكل ده او شاور، هتجيبي اللي فوق دي، الفتحه اللي فوق دي، وتغسليها كويس جدا. انا بقول لكم اهو اغسلوها كويس جدا جدا بالميه وبالصابون. وبصوا لازم تنضفوها كويس علشان هنستخدمها في ازازه الزيت. هقول لكم تستخدموها ليه في ازازه الزيت يا جماعه. بصوا الزيت ساعات كده بنيجي نكب كده فالزيت بينزل كله كده وما بنقدرش نتحكم في الازازه. هنحط بقى الفرغه اللي فوق بتاعه الازازه الشاور دي، وبعد ما نغسلها كويس جدا. بص عايزه اقول لك هتتحكمي في الزيت اللي بينزل في الطاسه او في الحله. لو انت بتعملي رز، لو انت بتحطي على السلطه، لو انت بتعملي اي حاجه كده محتاجه زيت، شويه زيت كده صغيرين. بجد فكره حلوه جدا. بص بتتحكم في الزيت، وكمان الزيت غالي. عايزه اقول لكم فكره هتعجبكم جدا ان شاء الله. اتمنى تجربوها. كمان في قفل كده ممكن تقفليها وعشان لو الزيت وقع. فين اللايك بقى يا حلوين؟ عايزه اقول لك بقى اوعي تعملي كده، ما تنضفيش كده بالشكل ده لان بيبقى فيه بكتيريا وبيبقى فيه حاجات وحشه جدا. هقول لك بقى على فكره حلوه جدا. هتجيبي معلقه او معلقتين كبار من الكربوناتو، ودي بقى مش للتنظيف، دي بقى بتشيل اي ريحه موجوده على الكنبه او الريسبشن عندك. بجد حلوه قوي، بتمتص يعني كل الحاجات حتى الروائح الكريهه. اقروا كده عن الكربوناتو يا جماعه في التنظيف، بجد ليه فوائد حلوه قوي، وهتمتص اي ريحه او اي كمكمه موجوده على الريسبشن عندك او في السجاد. كمان جربوها بجد هتعجبكم جدا. وما تنسوش اللايك يا حلوين. فكرة النهاردة هنا بقى في السجاد، لو انت عايزة تغسليه كده بكل سهولة، هتجيبي غطا حلة وهتجيبي فوطة موجودة عندك. انا هنا استخدمت فوطة الدهون من اكوي، حلوة قوي بجد. الفكرة دي يعني هتنضف لك السجاد بكل سهولة. حتى لو ايدك مثلا بتوجعك، بصوا في ثانية كده، انا ما عملتش مونتاج اهو، بصوا في ثانية السجادة بتبقى حلوة قوي. وكمان الغطا بيساعدك ان انت تنضفيها بكل سهولة. فين بقى اللايك يا حلوين؟ الفكره بقى اللي بعد كده، لو انت عايزه تفرمي الثوم، ممكن تجيبي المبشره دي وهتجيبي كيس، لكن يكون كيس متين كده، وتجيبي الثوم. عايزه اقولك المبشره هتبقى نظيفه زي ما هي، وطبعا المبشره دي يعني بتزهقنا في الغسيل. الفكره معانا الاخيره، لو الحوض بيتكتم كده وانت عندك مواعين كتير وفيها ترسبات وفيها حاجات كده، لو انت خايفه مثلا الحوض يتكتم، هاتي شويه حته سلكه كده، مش لازم تكون كبيره، وتحطيها بالشكل ده واغسلي المواعين براحتك. عايزه اقولك هتمنع اي حاجه بتوصل في الحوض من تحت. وبجد فكره حلوه جدا، وهتشيل اي حاجه موجوده في الاطباق. وعايزه اقولك دي استخدام مره واحده، عشان اللي بيقول بتصدي ما بتصديش، يعني انت هتستخدمي حتى سلكه صغيره، مش لازم سلكه كبيره كده زي ما انا حطها لكم في الفيديو. اتمنى بقى الفيديو يعجبكم، وتنسوش اللايك يا حلوين. ونسيت الفكره الاخرانيه دي، بصوا بقى لو عندكم اي مقشه كده قديمه، هاتوها كده وقصوا الجوانب اللي تحت. عايزه اقول لكم هترجع جديده زي ما كانت، وهتنضف لكم السجاد، هتنضف لكم الارضيات. لان المقشه لما بتكون قديمه بصراحه بتنعم كده وما بننضفش اي حاجه موجوده على الارض. لكن انت لو قصيتي الاطراف بالشكل ده،
الموجود ده بيكون دبلان، ما بيساعدش ان احنا نكنس الارض كويس. قصيها وبجد هتفرق معاكم جدا في التنظيف. يلا بقى ما تنسوش اللايك يا حلوين، وان شاء الله الفيديو الجاي هيكون شوية افكار كده ونصايح لرمضان. يلا والسلام عليكم.